精彩。Magic. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في ريفيو جديد. بداية أنا أحب أعتذر لمستخدمين الآيباد لأني قلت بالريفيو السابق أني ما راح أشتري الكيبورد هذا. أنا عن نفسي ممكن أشتري سمارت كيبورد فوليو هذا الصغير، أنا خفيف وزنه، بس بعد التفكير والتمحيص والتجحيص بشدة قررت أني أخذ الماجيك كيبورد لعدة أسباب. أولا السمارت فوليو كيبورد ما في تراك باد، شفت ان تكلفته مو بعيدة عن سعر الماجيك كيبورد. يعني مثلا سعر السمارت كيبورد 80 دينار بس مع التراك باد 40 دينار، انا بتراك باد توتال راح يطلع عليه 120، فرق 10 دنانير زيدهم اخذ شيء قوي. الماجيك كيبورد يعني ب 130 دينار ما فرقت يعني. التراك باد منه وفيه، هذا بالنسبة حق سعر ال 11 انش. بالنسبة حق حجم 12.9 راح يكلفك 150 دينار كويتي. في بديل أرخص يعني مشابه للماجيك كيبورد، كيبورد من شركة لوجي تك. طرحت شركة أبل بصفحتهم من فترة قريبة، معناته أن شركة معتمدة من شركة أبل، عندهم أكثر من كيبورد، بس لازم تعرف وتشيك أي كيبورد يتماشى مع جهازك، يعني مو تشتري عمياني. هذه شغلة ثانية أنا ما شريتها لأنه للأسف لا يدعم اللغة العربية، يمكن بالمستقبل يعدلونه يسوون على تعديل ما أدري، ولو أنه ما أظن، عشان كذي رخيص. عن نفسي لما شريت الماجيك كيبورد وفرت مساحة على نفسي ووفرت وقت بحال، يعني إذا التراك باد أو الماوس يحتاج شحن، بينما الماجيك كيبورد لا يحتاج لا شحن ولا بطيخ، لأن بالأساس يشبك على بطارية الآيباد عن طريق السمارت كونكتر. الماجيك كيبورد يحتوي على فتحة USB Type C، يعني راح يصير عندك مكان تشحن منه الآيباد ومكان تشبك ال SSD card connector أو ال SSD external drive. الجهة الثانية مسكر، يعني أنا أشوف لو مستغلين هالمساحة مخلين مدخل قلم وايد أحسن. أنا القلم صراحة يعني غير محمي إذا استخدامك دش، بس أتوقع لأن في ميكانيزم داخل شيء كذي ما أدري، ما أدري. زاوية الرؤية محدودة، عندك يعني حركة أو حركتين أو ثلاث، يعني أنا أشوفه ممتاز أعتقد عشان توازن الكيبورد. يعني لو في زاوية أكثر لورا ممكن الجهاز يقلب فوق تحت. إذا كنت تستخدم جهاز بوضعية الفلات تقدر تشيله يعني وتسكر الكيبورد تخليه فوقه وتشتغل. وبالنسبة لاختصارات الكيبورد تقدر تضغط مبدأ على زر كماند راح يطلع لك اختصارات الكيبورد. بعد تقدر تتحكم بإضاءة الكيبورد، دائرة التحكم، إذا مو عاجبتك تبي تكبرها تصغرها تغير حجمها واللون، عن طريق الأكسسبيليتي. تدش تروح على البوينتر كنترول، أيضا تقدر تتحكم بسرعة دائرة التحكم. وبالنسبة لتغيير اللون تروح فوق على كولر تختار اللون اللي يناسبك. في أكثر من اختصارات بعد تقدر تعدل عليها، أنا عن نفسي خليتها ديفولت ما غيرت شيء، بس يعني زدت اللون مال البوينتر. بالنسبة للعيوب، العيب الوزن، ممكن يعني في وزن يعتبر ثقيل شوي، لكن بالنسبة للأداء صدقني راح ينسيك الوزن، مع الوقت راح تتعود عليه وعادي. لازم تكون حذر لما تبطل الكيبورد، يعني وانت واقف وتفتح جهة الآيباد، يعني مثال لو تبطله وانت واقف بالغلط مو منتبه انك فتحت جهة الآيباد ممكن يطيح منك الآيباد ويتكسر وتسلم عليه. أيضا العيب الثاني ما في مكان تتحكم بالإضاءة أو بسطوع الشاشة، ما في زر اسكيب ولا في زر التحكم بالصوت. أنا أشوفه عادي لأنه بالنهاية هو جهاز لوحي مو كمبيوتر، غالبا راح تستخدم الجهاز ما بين الاثنين اللمس والطباعة. ونظرا لمتانة الكيبورد لما تبطله ما راح تقدر تبطله بعد بإيد واحدة نفس الماك بوك، راح تبطله بإيدك الثنتين. وبنهاية المطاف يعني حسب تجربتي الشخصية أنا أستخدمها للكتابة غالبا يعني وتعديل الصور، واستخدمها مثل الستاند، وإذا احتجت إني أستخدمه استخدام يدوي بكل بساطة أشيله من الكيبورد واشتغل. يعني الكيبورد صراحة ممتاز
يعطيك إحساس كيبورد ماك بوك، بس الفرق إن المسافة أصغر بالنسبة لي، يعني أحسن من الكتابة بالشاشة. وإذا محتار شنو تختار، أنا أنصحك بالماجيك كيبورد. إذا ما راح تستخدم ماوس أو تراك باد كيفك، أخذ السمارت فوليو. أيضا بعد له مميزاته، كونه أخف بالوزن وضد الماي وسهل إنك تطوي وتبطله. بالنهاية هذا كله يرجع حسب استخدامك. وأتمنى الريفيو كان خفيف لطيف عليكم، أتمنى أن أفادكم من حيث القرار والاختيار. شكرا لكم وإلى اللقاء.